السلام عليكم. اليوم بدي احكي عن البحر. البحر بيتوقعوا كثير ناس او بيعتقدوا انهم اذا شافوه انهم يعني الامال او الاحلام، وبالعكس بالرؤية اذا شفت البحر من مكان بعيد يعني امنياتك وطموحاتك واحلامك بالنسبة مثلا خصوصا للارتباط او الزواج او الاحلام الرومانسية، انك تلتقي بفارس احلامك هي بعيدة كبعد البحر. كبعد البحر، وخصوصا الناس اللي اصلا ما بيسافروش بالبحر لكن اللي دائما عملهم متواصل بالبحر، لا طبعا هذا بيكون له تفسير ثاني. اجمل اشي ممكن انك تلاقي حالك انك قاعده على الشط. الامان، هو الامان من كل اشي انت بتخافيه وبتحاذريه، وانك يعني نقول رسيتي على قرار صائب او على قرار مزبوط بحياتك. بالنسبه لحياتك الاجتماعيه العاطفيه استقريتي استقرار، الامان والثبات، وانك وصلتي مثلا لاشياء انت مقريتها ومخططتي لها وناويه عليها، فوصلتي لها بشكل جيد. مش منيح نشرب من ماء البحر، من ماء البحر اللي هو بيكون تحدي بينك وبين حدا وانت بتكوني الخسرانه، او بينكر فيكي، او مقلب، او الخسران او الخساره، او يأس من رجاء انت تتمنيه او تطلبيه. الشرب من ماء البحر مش بالامثال انه مثلا التحدي روح اشرب من ماء البحر، انه لو صار هالاشي فعلا ممكن، لانه اصلا احنا احلامنا وين، تفسيرات احلامنا من وين بناخذها؟ بطريقه من الطرق، انها من معتقداتنا، من ثقافتنا، من الامثال اللي بنسمعها، اللي بنؤمن فيها مثلا او بنصدقها، او حتى لو ما بنصدقها بنسمعها. البحر بدل السباحة فيه على العلم، على العلم. أفضل إشي إنك تغرقي وتحركي إيديك بالبحر بطريقة يعني صعود وهبوط، هذا بدل على الثروة. إذا لقيتي مع حبيبك أنت قاعدة على البحر أو حدا بدك ترتبطي فيه أو مخططة، ما بتدوم العلاقة، ما بتدوم العلاقة، لأنه من معاني البحر هو الأوهام، والبحر هو المخاطر، هو المجهول، هو الغيب، والاشياء اللي ما بتعرفيها. خصوصا اللي ما بيروحوا على البحر ولا عملهم بالبحر، بس بيزوروا زيارات عابره. طبعا لكل اسم، اذا كان في اسم للبحر مثلا البحر الميت، هون يأس، يأس يعني شامل جدا جدا من موضوع الانسان بترجاه. فهاي من تفسيرات البحر. ان شاء الله انكم استفدتوا، وتابعوني بلقاء التالي. شكرا لكم.